دلوقتي يا جماعه احنا لسه محابين الشبح، هننشف فوطه ايه. يلا اطلع الكرسي، اطلع الكرسي، الكرسي فين الكرسي؟ ده الكرسي دي الكلب، تعالى الكرسي هنا اهو. شاطر انت، شاطر انت، عسل انت، عسل انت، عسل انت، عسل انت، عسل. انشفك، انشفك يا عسل. انت فرحانه عشان بتتنشفي وبتستحمي؟ انت فرحانه، انت فرحانه، انت فرحانه. اقعد اقعد، يلا ما نلبسك السلسلة بتاعتك.